أهلا بيكم في بيبرس أكاديمي. في باور بي اي في ناس بتكتب معادلات صح بس مش فاهمه هي بتشتغل ازاي، والسبب كله في كلمه variable. لو بتكتب معادلات ومش فاهم variable، ركز معايا في الفيديو ده افهمها لك بطريقه سهله جدا. هنيجي هنا نعمل اول حاجه variable رقم 1، نكتب مثلا random 1 هيساوي 20 مثلا، ونعمل variable تاني random 2 هيساوي 30، ونيجي هنا بقى نكتب الريتيرن، ودي النتيجة اللي أنا محتاجها من الافتراضات أو الأرقام اللي أنا كتبتها كده، إن أنا هقول إن أنا محتاج راندوم 1 زائد راندوم 2. قلت له إن الفاريبل الأولاني إن راندوم 1 ده بيساوي 20، وإن راندوم 2 بتساوي 30، وهات لي الريتيرن بقى إن هو عايز يجمع الاتنين مع بعض، فأنا بقول له راندوم 1 زائد راندوم 2. أنا خلصت، مجرد ما خلاص كده بقى في المعادلة دي، لو أنا سحبنا الرقم دوت وحبينا نشوفه، هنلاقي الرقم معانا طالع 50 بناء على المعادله اللي احنا كاتبينها دي. تعال نجرب حاجه تانية في الفاريبل خلينا نفهمها اكتر. هنيجي مثلا على راندوم 2 ده ونشيل ال 30 دي، ونعمل هنا تاب كده ونكتب فاريبل 1 مثلا بتساوي 20، ونكتب فاريبل كمان ان ال 2 هتساوي 15، ونيجي هنا طبعا نعمل ريتيرن، هنقول له ايه بالظبط كده 1 زائد الفاريبل طول اللي انا قلت عليها، واعمل انتر. ايه اللي حصل؟ هتلاقي دلوقتي بناء على الفاريبل الاولاني ان احنا بنقول راندوم 1 بتساوي 20 زائد راندوم 2 اللي هو الريتيرن النتيجه النهائيه، اداني ادي ال 20 زائد ال 35 اداني 55. طب احنا في ريتيرن في النص عملناها، ايوه، ان هو الراندوم 2 ده عباره عن حاجتين انا افترضتهم، ان رقم 1 بيساوي 20 ورقم 2 بيساوي 15، فانا عايزك تجمع لي دول عشان يطلع لي بنتيجه راندوم 2، وبالتالي الريتيرن الثاني يكون صحيح ويطلع النتيجه معانا بنفس الشكل. تعال بقى نشوف الفاريبل في الميجر وفي الكولوم وفي التيبل هيبقى شكلها ازاي في كل حاجه من ديت لما نيجي نعمل المعادله بتاعتنا. لو احنا جربناها في الميجر العاديه هتبقى بالطريقه دي. انا مثلا عندي عايز اجيب اجمالي المبيعات بالدولار، فبقول له ادي اسم المعادله توتال سيلز، ويبقى بعد كده بختار الفاريبل اللي قلنا عليها واخترت دولار، كتبت دولار فاكتور بتساوي مثلا 49 جنيه. بعد كده السيلز فاليو اللي عندنا طبعا عملت معادله سام اكس، الجدول سيلز والبرايس في اليونتس، وريتيرن هنا قلت له ايه ديفايد اقسم لي السيلز فاليو دي على الدولار فاكتور. وكده شكل الفاريبل في المعادلات بتبقى بالطريقه دي. تعال نشوفها في الكولوم. ده شكل الفاريبل عندي في الكولوم. انا عملت كولوم اسمه ديسكاونت، انا عملت ديسكاونت قلت له فاريبل تشيك سانداي، شوف لي يوم الحد لما يكون التاريخ اللي عندنا ده بيساوي الحد، اعمل لي ديسكاونت ب 20%. فانا كتبتها ازاي بالفاريبل؟ قلت له فاريبل تشيك سانداي، وعملت معادله فورمات ان هو يبص على التاريخ دوت ويشوف اليوم الحد اللي جواه. بعد كده الفاريبل ديسكاونت عندنا بيساوي 20%. الريتيرن بقى النتيجه اللي انا محتاجها تبقى اف لو تشيك سانداي ده مظبوط بيساوي سانداي، خلاص اديني السيلز برايس في الديسكاونت اللي انا عامله. فزي ما انت شايف هتلاقي عندي هنا الايام اللي موجوده فيها حد قدامها الخصم اللي موجود من البرايس لل 20% بالفاريبل في الكولوم. تعال نشوفها في التيبل. ده شكل الفاريبل عندنا في التيبل. انا دلوقتي عملت تيبل جديد وعايز اعمل كالندر، قلت له الفاريبل كل تيبل الكالندر، اخترت معادله كالندر اوتو. وطبعا الكالندر اوتو احنا كنا شرحنا قبل كده ان هي بتجيب كل التواريخ اللي موجوده عندي في الجداول هنا من اول تاريخ ما هو متسجل عندي لحد اليوم اللي احنا واقفين فيه. بعد كده قلت له فار تاني فلتر تيبل، عملت فلتر عشان اجيب من تاريخ معين من الكالندر الاوتو ديت. قلت له الفلتر، اخترت الكالندر اوتو اللي انا عاملها في الفاريبل اللي فوق، وقلت له الديت يكون اكبر من او بيساوي التاريخ ده من اول 1/4/2025 لحد النهارده. وقلت له ريتيرن طبعا اديني الفلتر تيبل. طبعا جاب لي التواريخ اهي من اول 1/4 لحد النهارده. طيب
واداني الفلتر تيبل. طبعا لازم يكون هنا النتيجه تيبل، ما ينفعش تكون غير كده. يعني انا لو جيت هنا في الريتيرن مثلا قلت له اديني 2، طبعا هيقول لي ان الكلام ده مش مظبوط. هو لازم يشوف تيبل عشان يديك نتيجه زي ما احنا كاتبين. احنا محتاجين فلتر تيبل عشان يقدر يشتغل معانا ويجيب نتيجه زي ما انتم شايفين. وبكده يكون شفنا الفاريبل وعرفناه من اول الحاجات البسيطه خالص لحد المعادلات والتيبل والكولوم، وقد ايه هي بتسهل علينا المعادلات واحنا بنكتبها، والنتيجه بتطلع 100% معانا زي ما انتم شايفين. وبس كده. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واشوفك الفيديو الجاي يا صديقي.